ضلعي. شنو حبيش؟ لو كم تمرين مرنتك اليوم؟ خمسة. اريدك اليوم تسوي لي وجبة. اي بس هواي لا اكثر حجي. شنو تطلبون؟ يلا طلبوا. اثنين برجر حبيبي انا بالنسبة ايش كثر هاي؟ اثنين برجر طالع من القاعة. Okay، هو اثنين ما وانت اثنين اربعة. وانت ثلاثة صار. انا احتمال ثلاثة اربعة. عمي هواي ترى هاي. صار الحج بالعضل. صدق هو اليوم على انور وعازمنا. Okay. طالع من القاعة وجوعان. يلا. بس 50 هنا. وحق العباس يقول لي بجيبي بس 50، ايش قد جايب؟ لا صدق كذي. يلا اكلوا اكلوا، مع الاسف عليكم، اكلوا يلا. خلينا نروح نطلب لكم يلا. يلا. شنو طولتها لهسه ما طالب؟ هسه اطلب ايش قلنا ايش كم وحده ذني؟ واحدة، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة. حبيبي الله يسعدك. ضلع يسوي لنا 10 لفات من الاخير، ثلاثة برجر، ثلاثة هيك على ذوقك، رتب لنا اياها بدون عمرك. اعطيني الفاتورة. فاتورة اعطينا اياها. عليكم وعلى الصحاب وعلى ميدو. يلا افتح ضيافة. ايش قد؟ كلها 45. 45,000 قليل. فرح فرح. وال 45 ذا الكلين 10 لفات ترى تدرون كم ولا بعد لك خمسة جيب لنا بيها باباسي. اجن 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 وعلي اجن والله معذب، اجن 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 اجن. نصور لحظة. ابو علي اسماء ايش قد وحده؟ شيلوا مشي. هاي شو اسمها بس توا؟ بعد ما مصور يخلصون الستوريات بالعافية. باوع هاي عبوتكه. هاي انا اكل عبودكه، تحياتنا لعبودكه، شكرا على هاي المقالة. هات علاوه الصينية. شنو هاي؟ والعباس انزل لكم بعد. يلا عاد. والعباس والعباس انزل الما يشبع انزل له بعد خمسة والله. 150,000. دن 200,000. والعباس ذا الكلين ب 40,000. يا اخوي ما محسوب. بالعافية، عندنا 45 وسوينا خصم 5000. بس بداعة امكم هي ترى مو بالسعر، اهم شيء هذا ميت بداعة امك، شنو رايك؟ والله وقف لي. الف عافية الف عافية شباب، كان انا ما اكلت. هاي شو اسمه؟ لا مو هاي انا مالتي. ها هاي غدارة، غدارة، هاي أقول لك مالتي تبنية. غدارة. وحق الله ما يتلاحق علي. والله محامي. صرت غير محامي. محمد على كيفك؟ ميدو شنو يعني تاكل لين بطناني نفسك دنيا لو عجبك طيب؟ والله العظيم قطعت المصدر هاي بعد منها. خلاص بدك تاكل. ترى للامانة اغلى لفه عندهم والحسين اغلى لفه ذني كلين ب 5000 وبس لفه واحدة، البقية كلها 3000. بعد هو احنا المهم نشبع ونستلم. مو طيبة. هاي وكالة كويتيه جايبه. بالحجي انا اريد اخسرك. شيء تكفيت معين. حجي، رخيص رخيص. بعد ما نحتار، هاي نفس عبتكي هاي شوفها شيلي ومشي. بس رخيص علاوي رخيص. اي شو حجي حتى تدور رخص لو تدور شيء طيب. انا اريد اخسرك. ها تريد تخسره؟ غالي. احنا اهم شيء شيء طيب ندور. والله ما ابي اخفيك. شا شوف بسطني جوعان وجوعان. تاكل ما تحس بيها قبل تشبع النوم. الف عافية. خدمتك انا. كم لفه كلت؟ اربعة. كذب. عافية. تريد؟ جوعان؟ الف عافية. شبعت الحمد لله. الف عافية. الف عافية. خدمتك. والله نعمه علي، هاي كل احنا تعشينا ب 40,000. الله يزيدك يا رخص. اكل رخيص وطيب ولذيذ وما يطول. تريد تاكل ومحتار؟ شيل ومشي الاختيار. بسرعة يكملوكم واسعار مناسبة. راح اخليكم حتى توصيل مجاني لكل مناطق البصرة عندكم.